الو الو. ايه انا الغول. ايه باكل اطفال صغار. شو ما عم بسمعك، شو عم بتقول؟ مين عندكم ما عم يسمع الكلمة وما عم بينام بكير وما عم يدرس؟ ولك شو اسمه هاد؟ شو اسمه؟ ايه عرفته. قديش عمره؟ طيب وين هو هلا؟ ايه عرفته المكان. هاي هو كل شو لي اياه، كل شو لي اياه.